السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة الأخوات. مبروك عواشركم ومبروك عليكم هذا الشهر الكريم، يدخل عليكم بالصحة والعافية وباش ما تمنيتو إن شاء الله. اليوم غادي نشارك معكم هاد الطويجين. هنايا الدجاج باقي مجمد، يلاه جبتو من الفريغو. درت هنايا شوية الزيت، هنايا العطريه، كاين البزار، تحميره، الخرقوم، معرق، سكنجبير، الملحة. وهنايا خديت واحد شوية من العطريه ديال الدجاج، حتى هي كتعطي واحد اللذة وواحد المذاق كيجي زوين. غادي نشعل عليهم هنايا البوطه، وغادي ندير واحد الكاس ديال الماء، نخلي هاد العطريه تشرب مع الدجاج، في نفس الوقت الدجاج يتحل لانه شوية مجمد، ونرجع معكم نكملوا. هو الدجاج بعد ما تقلى خليته مزيان حتى ولا تبارك الله كيبان محمر. انا راه ما كنديرش البصله والبطاطا والبصله يا ومطيشه في البداية. كاين اللي كيشوط البصله ومطيشه وقزبر معدوس والثومه وكيخلطهم مع الدجاج حتى كيشرب هذيك العطريه، عاد كيرمي الخضرة. لا، انا الطريقة ديالي هي هذه. دابا غادي ندير البسباس، بسباس قطعته حيت البسباس طويل جا مقطع بحال هكا، وكيعجبني البسباس كيجي زوين، واخا تهرس ليا ماشي مشكل، كلشي كيتكال. غادي ندير شوية ديال البطاطا، واخا البطاطا شوية راه غالية 10 دراهم. هاد الصغيوره حاولوا شوية مع الفقراء. وغادي ندير دابا الجبانه. الجبانه راه عندي هنايا كنقيها وكنديرها في المجمد. واحد المطيشه الصغيرة كتعجبني. هي كتعطي واحد المنظر زوين في الطاجين، حتى في الشوا كتجي زوين. ندير القزبر معدنوس مطحون، حتى هو راه كنت دايرة في المجمد، مجمد عندي. ايوا دابا غندير اللمسة ديالي، انا عزيز عليا البزار بحال هكا من الفوق. ايوا غادي نرش شوية الملح، غير شي حاجة خفيفة ماشي بزاف. غادي ندير دابا الزيتون، ندير واحد الحامضه هنايا، الزيتون. هاد الزيتون المهرس كيجي زوين. نزيد شوية ديال الماء، ونسد عليه دابا نخليه يطيب غير بالمهل حتى يطيب. شوفوا معايا الشكل ديالو في الاخير كيفاش كيجي. الطاجين ديالنا ها هو ديالنا وديالكم، ها هو واجد. نخليه غير يوكل شوية لانني ما كنبغيش نمسش ليا يبقى الروا في الطاجين. نتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم وتابونوا عندنا في قناة الاخوات وتشاركونا بتعليقاتكم، والى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله. وعواشركم مبروكه.